بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم علمنا ما جهلنا وانفعنا بما علمتنا، إنك بكل جميل كفيل وأنت حسبنا ونعم الوكيل. أهلا بكم في درس جديد من دروس قناة بروجرامز كافيه على اليوتيوب. إن شاء الله درسنا النهاردة هو من ضمن دورة احترف برنامج فيلمورا، وهنشوف فيه مع بعض تطبيق تأثير تايب رايتر أو تأثير الآلة الكاتبة زي ما احنا شايفين قدامنا دلوقتي على الشاشة، وزي ما شفنا في بداية الفيديو. طيب نخش في تطبيق المشروع على طول. أول حاجة بتعملها بتيجي بتضغط على كلمة تكست من هنا، وبعدين بتجيب أي نص من هنا وبعدين بتحطه في التايم لاين، وهنيجي هنا هنضغط على النص ده مرتين وهندخل على كلمة advanced، ومن هنا هنشيل كل الكتابة الموجودة دي، سواء لو عايز تكتب بالعربي أو بالإنجليزي براحتك. تمام، فدي يعني مسألة ترجع ليك، هتكتب أي حاجة. طيب أنا دلوقتي كتبت جملة مثلا بالإنجليزي، وبعدين هبدأ إن أنا أنسق الكتابة بتاعتي. طبعا تقدر تكتب بالعربي أو بالإنجليزي زي ما أنت عايز، مش هتفرق. هتجيب النص في نص الشاشة بالظبط، وبعدين هتبدأ إن أنت تعدل على نوع الخط وحجم الخط واللون بتاعه من هنا. تمام، يعني مثلا هنا اللون بتاع الخط لو احنا عايزين مثلا يكون باللون ده، زي ما احنا شايفين غيرنا اللون بتاعه خالص. لو انت عايز تغير في الحجم بتاع الخط، طبعا من هنا مثلا لو خليناه مثلا 40 هيظهر بالشكل ده. تقدر طبعا ان انت تقسم الكلام، يعني مثلا تيجي هنا وتعمل انتر هينزل تحت بعضه، وبعدين مثلا تيجي هنا ونعمل برضو انتر هينزل الكلام كده. تمام، فتقدر انت يعني تشكل الكلام اللي انت عايزه بالطريقة اللي انت حاببها. خلاص، يعني مثلا لو قلنا هنعمل النص بالشكل ده وهنجيبه في نص الشاشة زي ما احنا شايفين، وبعدين هنبدأ ان احنا نعلم الكتابة كلها ونختار خط من الخطوط من هنا، اي خط انت حابه طبعا بتختاره. مثلا هختار الخط ده. خلاص، واقدر ان انا طبعا اكبر حتى الكتابة من هنا من الزوايا، ان انا اسحب بالشكل اللي احنا شايفينه، واقدر ان انا كمان اعمل مثلا اللون. لو انا عايز اعمل اللون ده بس كده بالابيض اظلله واجي هنا واختار الابيض، فده هيظهر بالابيض والباقي هيظهر بالاصفر، واقدر ان انا اشكلهم زي ما انا عايز، اخلي ده كله ابيض واخلي الباقي اصفر وهكذا. تمام، طيب دلوقتي بعد لما خلصنا الكتابة وعدلنا عليها، في خطوة مهمة جدا لازم تعملها. تيجي عند كلمة انيميشن من هنا وتضغط الاول على هنا نو انيميشن، على اساس يشيلك كل التأثيرات اللي كانت موجودة على ملف الكتابة في الاول. وبعدين هننزل تحت شوية لحد لما نوصل لتأثير الخاص بالآلة الكاتبة اللي هو ده اسمه تايب رايتر. تمام، هتضغط عليه مرتين هيظهر لك بالشكل ده. طبعا احنا زي ما احنا شايفين ان هو دلوقتي سريع في الكتابة. بعدين هنسحب التأثير من هنا شوية لحد هنا. لو انت مش عايز الكتابة بتاعتك يعني بعد لما يخلص ان هي تنتهي بالشكل ده، بتجيب التأثير ده لحد النهاية لحد الاخر كده. تمام، لو انت عايز التأثير ده موجود في النهاية هتسيبه زي ما هو، وبعدين تضغط على كلمة اوكي، وبعدين نضغط على اوكي تاني، وبعدين نيجي نسحب مثلا الكتابة دي نخليها 25 ثانية بالشكل ده. بعد لما بتخلص الكتابة تظهر عندك بالشكل اللي احنا شايفينه. تمام، هيبقى لك ايه؟ هيبقى لك الصوت اللي انت تحطه بتاع الآلة الكاتبة. طبعا بالنسبة لصوت الآلة الكاتبة تقدر ان انت يعني تحصل عليه من خلال بس تعمل سيرش على الجوجل، تكتب تايب رايتر فويس مثلا او افكت، هيطلع لك كتير يعني تختار منه اللي انت عايزه او اللي يناسبك.
انا بالنسبة لي هنا نزلت ملف من على جوجل، بحثت على جوجل لحد ما جبته، وبعدين بتجيب التأثير وتحطه في المسار الخاص بالصوت هنا في المكان ده. تمام. بعدين هنكبر دي شوية، وهنيجي عند بداية الذبذبات أو الموجات الصوتية من هنا. هنقطع المسافة الفاضية دي، مش عايزينها لأن الكتابة بتاعتنا يعني بتبدأ على طول. وهنجيب الملف الصوتي اللي هنا للبداية، وبعدين هنعمل له مزامنة مع الكتابة اللي احنا عملناها بالشكل ده، يكون الكتابة والصوت قد بعض. وبعدين نيجي من أول هنا ونسمع ونشوف مع بعض. زي ما احنا شايفين دلوقتي هو ده التأثير بكل بساطة. لو عايز تعمله بالعربي نفس الموضوع، هنشوف نص بالعربي. طيب دلوقتي انا كتبت بالعربي على البرنامج عشان الناس برضو تقول ايه يعني انت عملت بالانجليزي وما عملتش بالعربي. نشوف مع بعض بعد لما خلصنا الكتابة بالعربي. هنضغط على بلاي. زي ما احنا شايفين الصوت ماشي مع الكتابة تمام، يظهر عندك بالشكل ده. طبعا تقدر تعمل الكتابة ديت على فيديو او تعملها على صورة، يعني مش هتفرق، اهم حاجة تطبق الفيديو بالشكل اللي احنا شايفينه. طيب ده كان درسنا النهاردة، ان شاء الله الناس تكون استفادت منه. ما تنساش لو اول مرة بتشوفني على قناة بروجرامز كافيه على اليوتيوب تضغط على علامة سبسكرايب عشان يوصلك جديد الشروحات والبرامج، وكمان اضغط على علامة الشير عشان الجميع يستفيد من الفيديو. هذا والله اعلم، جزاكم الله خيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.